السلام عليكم، دكتور أحمد صلاح، استشاري تجميل أسنان. أنا مدير عيادات Jasmine Smile. كان تجربة حلوة لإلي، كان تجربة حلوة لإلي إني أنا أتعامل مع Tri Group. Tri Group ما مثل أي شركة، أنا تعاملت مع شركات كبيرة مصر وخارج مصر. بصراحة Tri Group ثقة، ثقة بكل معنى الكلمة، بتعاملهم بالأول وثانيا باليونتات الحلوة اللي هن مقدمينها. نحن ليش اخترنا Tri Group؟ ليش أنا بشجع الناس كلها تاخذ من Tri Group؟ كل الموديلات اللي عندهم حلوة. أنا عندي أكثر من unit، عندي واحد اشتريت، رجعت اشتريت ثاني، اشتريت ثالث، مع إنه عندي أمريكي وعندي ألماني بالمراكز عندي. Tri Group أول شيء صيانة، تتصل بالصيانة بيجوك أول ثاني يوم على طول. ثاني شيء مصداقية، هو ما بيكذب عليك، ما بياخذك وبيجيبك مثل باقي للأسف باقي الشركات. unit نظيفة، unit حلوة، unit مريحة بالعمل. أنا بشتغل 12 13 ساعة بشكل مستمر ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. unit ما بتعمل لك مشاكل بالشغل على المدى الطويل، ما لها هي بس منظر، unit ما لها بس منظر، هي إني أنا شكلها حلو أنا مشي عليها عيان أو اثنين، لا هي unit ما شاء الله جبارة معك، بتحمل معك بشكل حلو. بالنسبة بنرجع لل unit، مواتيرها كويسة، بتشيل أوزان، خراطيمها بعتقد أمريكي، الله أعلم الشباب ما أدري بالموضوع، بس ممتازة ما في عندها أي مشاكل بالموضوع. يعني فينك تقول شكلها حلو، شكلها حلو، فينك أي addition تحط عليها بشكل متكامل. أنا بنصح أي حدا فعلا ال unit يعني perfect perfect. طبعا بالنسبة كمان لسعرها، بالنسبة كمان لسعرها أنت إذا بتقارنها بأسعار أي unit ثاني فهي بصراحة هي أخذت الصدارة. بنتمنى لكم التوفيق، نتمنى لكم التوفيق Tri Group، وإن شاء الله أنا بنصح أي طبيب موجود هون بمصر، يعني خليك مع المضمون، خليك مع المضمون ولا تجرب أنت تتعلم من كيسك، تعلم من كيس غيرك، خليك مع Tri Group.